أعطي أنا هدية في آيفون 15. هذا كويس. هذا أول مرة أنا أشيل هدية هذا نادي. أنا سعودية موجود 25 سنة. قادسية موجود أنا نادي 13 سنة. أنا استري ماكينة خياطة. أنا خياطة معلوم عشان أول في برا في شغل خياطة بعدين يجي نادي كفالة. أنا ماكينة موجود سوا أنا ما في بيه ماكينة. هذا في فريق أول ناشين شباب كله في مغز كبير. أنا سوي ترتيب كله دايق طول زيادة. أنا في ناقص أنا خياطة معلوم كله فريق ترتيب هذا ملابس. نادي أول كويس الحين في مية الحين يجي أرامكو في كويس كله شيء ترتيب كويس. مدرب الحين موجود كله كويس. لعيبة كله شيل هذا كويس. الحين إن شاء الله كله فريق هذا 17 16 18 إن شاء الله شيل كاس في دوري كله مية الحين كله ترتيب كويس. أنا أذكر أول زمان في غنام خليفة شرارة أحمد يامي حسن أمري واجد لعيبة هذا أنا أشوف هذا موجود نادي. شباب في لعيبة كله كويس. أنا سوا شغل وأشوف أنا في تاب ويجي أنا سوا هيلب عامل أنا سمسم بابا كله هبوا أنا أول موجود برا في واجد تاب. الحين يجي نادي هذا نادي أنا أحسن سے كله شيء كويس نادي. أنا الحين مقصود في نادي كله شيء كويس سكن كويس كله شيء كويس. هذا ومدربين أنا معلوم الحين 13 سنة شغل واجد نفر هذا معلوم أنا ففي يجي أنا سوا في كلام كويس. الحين آتي سلاري نادي كله شهر هو أنا ودي بيت كله بچة كله شيء الحين مقصود. قادسية فوز أنا واجد فرحان أنا كله لعيبة سوا هبوا أنا في آتي أنا هدية في آيفون 15. هذا كويس. هذا أول مرة أنا أشيل هدية هذا نادي. أنا أحب أكل هذا كبسة بروستيد في شاورما كله سعودي أكل كويس.